اخوان انا عندي حيه معصبة بالطريقة هاي. ليش معصبة يا اخوان؟ شفتوا كيف؟ ليش؟ لانه هي بتفكر حالها بدها تاكل. كيف؟ الشبكيات دائما غدارات يا اخوان، اول ما بتفتح حوضها يو اهدي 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 بس. فالشبكيات انا ما بنصح في تربيتها ولا صوت. افصل. اهدي بس. فالشبكيات انا ما بنصح في تربيتها ولا صوت. افصل. اليوم في عمري اللي ربيكي ترباي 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 عشان تعرفي بس تهجمي علي. خد عاكلي.